لعبتنا الاولى هسه. ويا ريال. كاس العالم، بس بعد كاس العالم ويا ريال. ويا ريال اول لعبه، ويا مبابي. ويا مبابي، إيه. مبابي ويا من يلعب؟ اي، ويا كاس العالم. لا، ويا ريال. شلون يقول لك صعدنا على كاس العالم؟ اي، كان مبابي بريال مدريد غير ابطال الملك الاسيا. اي، خوش خوش. احنا اسيا، هم ابطال هسه الملك. وقف لي، يعني هسه احنا اسيا، ايش جابها عليهم هذول؟ هودم ولا اوروبا هذولي يا ابن الحلال، ابطال اوروبا ما يسموهم جاي يلعبون، كان جابنا عليهم راح. وياخذون البطل بالعراق مال اسيا والبطل مال اوروبا إيه. والبطل مال افريقيا خوش. والبطل مال استراليا، يطبقوهم، يسوون لهم، يسموه كاس العالم. اي، هسه يونس يلعب وياهم، غير هسه من صعد. يونس لا، نجح بالشو اسمه بالانتخابات، راح يصير مدرب على المنتخب. مدرب على المنتخب. مكان عدنان درجال. كان اي، مو جاي اقول لك انا، تقول لي ها لا ما ادري شنو. لا لا، مدرب بعد. خوش، وهذا الاسمر هذا الافريقي، شو اسمه هذا؟ ماني، ساديو ماني، ما شنو؟ كان يلعب ويا ليفربول. شو اسمه؟ ساديو ماني. شنو ماني؟ يا اخي مو يلعب بافريقيا هو، على اساس نلعب وياهم احنا، جاب علينا هو. هو عراقي متجنس، امه عراقية. لا حجي، على كيفك. إي نلعب والله. وياهم، مو يعني نلعب ضدهم احنا. هو شو يسمونه هذا؟ الفريق هذا شو اسمه؟ كوستاريكا. لا. ويا كوستاريكا. مو كوستاريكا، لا. ويا ريال. ايش يسمونه هذا؟ ويا زوبنديق، ويا زوبنديق يلعب. مو، لا لا، مو. والله يلعب ويا زوبنديق. موزمبيق. زوبنديق. لا لا لا. وين اعرفهم انا؟ لا لا حجي.